صحة لاباس. انت منا من المورة؟ الله يبارك. شيخ لاباس؟ ما شاء الله. ديما يلبسوكم هكذا ولا اليوم برك عندي الوجه؟ ها؟ لا، عطينا المسجد الولي. لا لا، اعطيهم لبسه. شوف شوف، تلميذ كيما تبصم فيه تلقى تلميذ ربما في دار. ربما إيه. لازم يكون لها رباص هنا إيه. اسمح لي، ربما في دار اولياء فقراء معزين، بالك ما عندهاش فرصه.